السلام عليكم ورحمة الله. ها هي الوثائق اللي كان خايف منها نزار وراح يكسر لنا في لاشين يوتيوب الأولى اللي باسمي وزاد الثانية أمل تيفي باش ما يتفضحش، ولكن نقولوا له يا سي نزار انت اللي ما عندك والو في الدماغ ما تقدرش تخمم باللي راه والو ما يحبس الحقيقة باش تظهر. الوثائق اليوم راح نروها لكم اللي كنت وعدتكم بها في تسجيل السابق، واليوم اللي درت تسجيل وعدت بلي راح نشر الوثائق موضوع السيد في اللي كسروا ما عليه عامنيك زوج اخرين وتكسروا زيدوا زوج اخرين راهم واجدين، وكل يعني التسجيلات محفوظة في الديسك دور، تنحي منا رد منا، والفضيحة فيهم بعد تخرجك في كتاب. ما عندك وين تروح السي نزار. كاين ناس قال يرد بالك كي يقدر يدير حاجة أخرى تقتل ولا تبين انت مجرم قتلت مرتك. سمعت كاش ما تزيد تحبس تقتلني أنا ما تقدر ليش. أنا والله رت باصي ما نخاف لا موت لا والو، ما نخاف والو. أنا صاحب نعريك فوالا وبالوثائق انا عندي ماشي انا عندي اصل وفصل، ماشي كيما الجردان يطلق فيها يسبوا يهضروا كذا. انا ما حتى مصداقيه، الناس تمن الوثائق ما يامنوش. في الجرد شكون يامنوا اللي كيفو، اما الرجال ما تامنش الجردان. اوكي نبداو الحكايه كامل. انه الان شركه SLC شركه هذه اللي كان دايرها نزار وباش يربح بها الدراهم ويبيض بها الدراهم بعد ما يهربهم من الجزائر وينحيهم من فم الجزائريين، يوم غلقت، يوم راحت في بح. وعلاش غلقت؟ التلاعبات ديالو والغباء ديالو. نزار ني با انتيليجون، ما يقدرش يكون على راس شركه تاع التكنولوجيا اللي تفوتو. لا هو لا واحد من ولادو ما عندهم مستوى سنة ثالثة ابتداء متوسط، كان والو. دونك هما يشوفوا في الشركة هذه تاع يربحوا منها دراهم باش يهربوهم للخارج. هذه الحكاية، ويبنيو في الخارج ويعيشوا في الخارج. نوريكم كيفاش تندار السيركوي هذايا. هو اولا الشركه بدات كما يقول المحامي ديالهم الاستاذ بن خالد العلمي. واش يقول المحامي ديالهم؟ لانه راح يشكي وعلاش سلطه الضبط تاع البريد والاتصالات الالكترونيه ما حبتش تجد لهم الرخصه. واش يقول شركه سمارت لينك للاتصال، سمارت لينك كوميونيكيشن SLC، شركة ذات أسهم والممثلة في شخص مديرها العام السيد لطفي نزار، الكاين مقرها في 38 شارع عبد القادر قادوش حيدرة من الجزائر. فيلا في حيدرة يسكنها في شارع قادوش، واللي هي ثاني زاد شحال دام تيرا باش بنا شحال متر هذا سي نزار اللي في المحكمة تاع باريس يبكي ويشكي يقول ما عنديش حتى 3 شنابر باش نسكن فيه مع ولادي. نعم. يقول لك بتاريخ 6/4/2005 تحصلت على ترخيص يتضمن توفير خدمات صوتية عبر البروتوكول الانترنت، والتي تتمثل أساسا في تحويل الصوت عبر الانترنت. ايوا شكون اللي دار رخصة؟ سمارت لينك كوميونيكيشن. صح. شكون اللي طالب تجديد الرخصة؟ ديفونا، لا سوسيتي ديفونا.
ديفونا اكس ديفونا الجيري. دونك نورو لكم الملفات في تاريخ 29 جانفي 2019. المدير العام لسلطة الضبط يراسل سي المدير نتاع ديفونا ماشي اس ال سي. رئيس تاع سلطة الضبط يرفض لهم تجديد الرخصة، ماشي على جال هاد التغلغيل هذايا تاع نهار ديفونا نهار اس ال سي نهار ديفونا الجيري ونهار اكس الجيري. اي هكذا دايرين. تشوف الوثيقة هذه يقولوا مسيو لو ديريكتور جينيرال دو لا سوسيتي ديفونا اكس ديفونا الجيري اس بي ا. كيفاش ولات عنده. ولكن علاش رافض لهم؟ رافض لهم على خاطرش ما حبوش يخلصوا ضرائب. شحال الضرائب؟ 6 ملاير و900 مليون. ما حبوش يخلصوها، حبوا يتحايلوا على سلطة الضبط يقولوا لهم باللي هذه الناس هذا ما يدخلش في الضريبة الإضافية هذيك، القيمة تاع القيمة الإضافية، تاكس دو فالور أجوتي، تي ما كانش. الور يرد عليهم يقول لهم يقترحوا له هما نيشيونسيي، يقول لهم ليشيونسيي يقولوا خلصوهم على 5 سنين. شوفوا تذكروا مليح 6 ملاير و900 مليون يرفضوا يخلصوها ويقولوا نخلصوها على 5 سنين في حالة ما خلصوا. في التسجيل القادم راح نوري لكم كيفاش عائلة نزار يقتسموا الملايير تاع الشعب الجزائري. 76 مليار فايدة يقسموها بيناتهم بالوثائق، ماشي بالهضرة، بالوثائق، وما يخلصوش 6 ملاير. أنا جاي الور هاد 6 ملاير تاع ماش عندهم في 2004 و2014 و2015 و2016 و2017 ما خلصوش الضرائب. ما يقولوا نديروا ايشيونسي جدول على 5 سنين، يقول لهم لا، يقول لهم ليشيونسي على 5 سنين بزاف، سمعت، ولا تخلصوا تاع 2004 و2014 و15 وتاع 2016 و2017 ندير لكم ايشيونسي على عام. يدخلوا دراهم حموره. هذه غير الفايده 76 مليار دخلوا في دراهم حموره. دونك ما يحبوش يخلصوا الضرائب ويزيدوا يبدلوا الاسماء تاع الشركات ويعودوا يراسلوا في مديرية المديرية العامة للضرائب تاع وزارة المالية. يبعثوا لهم. الور الاولى اللي تراسلهم سي ديفونا. الوزارة وزارة المالية مدير الضرائب ترد لديفونا المدير العام تاع ديفونا. الور درك نشوفو شكون المدير العام تاع ديفونا هنا. في هذه الرسالة المدير العام للضرائب يقول لهم لأنهم يطلبوا منه إعفاء، يقول لهم الإعفاء en réponse ainsi vous me signalez que votre société conteste les décisions de l'autorité concernant notamment la perception de la TVA au titre des redevances eu égard au statut juridique de cet établissement. En réponse, j'ai l'honneur de vous faire connaître que l'exonération de la TVA ne concerne que les opérations visées expressément à l'article 32 de la LFC pour 2010, complété par l'article 31 de la LF, loi de finances et loi de finances complémentaire, pour 2014. Voilà. واضح الأمور. واش نيلي هاد المواد على ماش تنص
تقول لك إذا الشركة دارت يعني صرفت في البحث، في لا ريشيرش، في التكوين، في لا فورماسيون، في لا نورماليزاسيون ماتيير دو télécommunication à l'accès universel aux services, à l'aménagement du territoire, à la protection de l'environnement supporté par votre société. وي الشركة تاعكم وي ذاكروه بصح هما ما عندهمش ما داروش صح. النصار يحمي البيئة ولا يعمل التكوين ولا يعمل نو. هما البرية هذه واش يديروا بها؟ يبعثوها للمدير تاع الضبط، شو كاش يحبوا يهفوه بوندية. هاد البرية اللي قريتها لكم يبعثوها هما المدير العام للضبط لشرطة الضبط البريد والاتصالات الإلكترونية، يقولوا له Monsieur le directeur général, en réponse à votre lettre citée en référence, j'ai l'honneur de vous transmettre ci-joint la lettre émanant du ministère des Finances datée du 17 janvier 2019. Veuillez agréer كذا. شوفوا مليح شكون مضاها. كريم شرفاوي مدير عام تاع ديفونا. شكون المحامي كان يقول لنا شركة سمارت لينك الاتصال مديرها السي لطفي نزار، هي اللي خذات تحصلت على الترخيص في 6/4 6 افريل 2005. واش خرج ديفونا؟ هي من المفروض نكسر الوزارة ولا سلطة الضبط قال باش تدخل ديفونا في النص. دوك شحال لكم شنو هادي ديفونا وكذا، هذا هو السيركوي تاعو. الور هنا بداو يلعبوا باش يرد لهم سلطة الضبط، يقول لها يعني بعثنا لك برية اللي تسمى تاع الوزارة. كم راهي الوزارة سرحت لنا باش ما نخلصوش ضرائب، يعني عندنا إعفاء. واش يقول لهم سلطة الضبط؟ الور واش يرد لهم مدير سلطة الضبط؟ يقول لهم faisant suite à votre courrier référencé par lequel vous informez l'autorité de régulation que votre société a reçu l'avis du ministère des Finances quant à la non-application de la taxe sur la valeur ajoutée, TVA, en matière de paiement des contributions relatives à l'exploitation de votre licence VSAT. J'ai l'honneur de vous demander de bien vouloir nous transmettre dans les plus brefs délais une copie du dit courrier. يقولوا هاو الكوري انا بعثولك الكوري ما بعثوش، يقول لهم بعثولي الكوري، يقولوا لي بعثلك هاتولي. هايا ردنا على رسالتكم تاع 29 جونفي 2019. شفتوا كيش حبوا يتلاعبوا؟ باسكو هي كامله كانوا موالفين سي جينيرال بيرات يرفد التليفون سعيد بوتفليقه لظ على وزاره الماليه، لظ على العداله، لظ على كذا ويلظوا له هما. هاذيك لا راحت. دونك حنا يقولوا رد لنا سي محمد. ديفونا تفشل، واش يديروا؟ تخرج SLC. ديفونا كانت تمضي باسم كريم شرفاوي، درك SLC تعود تمضي باسم لطفي نزار. شفتو كيفاش؟ يعني يذكر باللي راهو سي نزار خالد نزار جنرال بيرات راه مور الحكايه. تتوقف المراسلات مع ديفونا وتولي الآن مراسلات مع شكون؟ مع SLC. وزارة المالية تراسل SLC في تاريخ 7 فيفري. تدخل SLC في اللعب وتطلب باش ما تخلصش الضرائب.
يردوا لهم. شوفوا هنا الرسالة هذه تاع 7 فبراير من وزارة المالية موجهة إلى سمارت لينك كوم. شفتوا واش يقولوا؟ L'objet, demande de précision concernant le montant de TVA perçu par la RPCE, autre des redevances relatives à l'exploitation d'autorisation d'opérateurs VOIP. Par envoi cité en référence, vous demandez à compte si les redevances visées en objet peuvent prétendre au bénéfice l'exonération de la TVA. يربحوا في الملاير يا بو قلب، في الملاير يربحوا، كل عام تطيح لهم أقل شي 50 مليار فايدة. وتجيب على 6 ملاير، 6 ملاير هذه راهي موزعة على 6 سنين. شوف السقاطة كيفاش. يقول له Vous précisez à cet égard que votre société est un opérateur de télécommunications titulaire d'une licence d'exploitation attribuée par les services de la RPCE, ex-RPT, ARPT, et spécialisée dans la fourniture des services d'accès à Internet fixe et sans fil et titulaire d'une autorisation VOIP. Alors, si vous me signalez au examen, en réponse, allez, oui, j'avoue. J'ai l'honneur de faire connaître que l'exonération de la TVA ne concerne que les opérations visées expressément à l'article 32. كيما جاوب ديفونا كي نفس الجواب، سمعت يعني يعطى نفس الجواب، وبالتالي ما عندكمش الحق. يعني تشوف رسالة تاع 17 جانفي ورسالة 7 فبراير الصورة تبقى الأصل، فوتوكوبي، ما غير الاسم تاع اللي بعث وسلام. درك وعلاش هاد الخلوطة هادي؟ وعلاش هاد الخلوطة بدل اسمه وجيب اسمه وخلطها هنا باش نشوفو لو سيركوي اللي خلقو النزار ووليدو وجماعة فرنسيس باش يهربوا الأموال ويبيضوها. هذا نشوفوه في التسجيل القادم. السلام عليكم.